بصمة وتنطلق والكل يسمع هذا النداء. اليوم اطب البرامج اقتلكم بالنعال مدرب الحذاء. ولد القهوة مايكو صادر يدمر جميع برامج، يشد جميع شوادي. تعالوا فوق الهلايو، اصلخك بنعال انت وايو، لا حط بطيزك اليويو. ولد القحبة، تعالوا فروخ البيكو، واكل على طيز امهاتكم تكو، تاج راسكم ماركو. انتم مش القول تعاركو، لا حط بكس امهاتكم داركو. ولد القحبة، تعالوا فروخ المازنجر، نارات امهاتكم وانا على طيز امهاتكم يتفجر. لا صحك بنعم وطلع من طيز امك الجار، لا حط بطيزك الحجر والمحجر. ولد القحبة، على مايك المتهيكل شربوت، وكبيركم ودقة بالنعال لحد ما يموت، وخواتكم اذا يشوفون عيال يشتن عليه باراشوت، وخواتكم طيز بن طيزين يجي من الحانوت. ولد القحبة، وكبيركم ودقة بالنعال لحد ما يموت، العب على طيز امهاتكم لعبة عنكبوت. اضربك بنعال اقول لك احنا كلنا هكرية، اصرخك بنعال على ابوك يا ابو السرسرية، تاج راسك اهل الديوانية. ابن القحبة، ضربك بنعال اقول لك انا بالنسخة الاصلية، على قدكم فرازي.